يعني بالنسبة للبطولة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعتقد بأن القطرشي موجود يعني الرجاء خصنا باش نسجل هذا الانتباه، خصنا المقطع العادة. الصوتي ديال الرجاء المقطع خوات من القصير اللعابة حول هذا الشيء اللي ديال يقدروا الهيلله النهضة حول يجيبوا يلعبوا المرشح على الجديد المستوى الوطني اللي بغى والقاري، يشوف فريق يلعبوا الرجاء مزيان الرياضي. ويحققوا نتائج. من العيب والعار خاص أن غابيدمون مثلا صفحات انتدابات. مثل شوف خيخي ولا شوف شي تيفي اللعابة تأتي تعنون ماشي أن جمهور ديما الرجاء بهاد ضد المبالغ، بعدا كاين ممكن هذا أكثر. الرجل. والله الرجاء ما عرفني ديما يجيبوا هي براسها بعدا مدرسة، راه كتجي المعطى. اللعابة اللي عندهم مواهب ولكن هي حنا كنعرفوا أن كتعقلهم الصحافة أو وكيوليو يدخلوا السخافة الفلوس. كما يطلق عليه أحسن يعني الأغلبية الرجاء هي فعلا عنصر تنشر الاقتتال وتكتب يعني، وخصها الناس حسب ديالها الغيورين عليها. العطاء حسب اللي وهذا هو كيسير. الدور ديالي يعني انايا، يعني اللي نحاول كنقول كيفاش هو تجيب لها أن هذه الفلوس، المسألة اللي العنوان المرحله اللي كاينه بعدا حول أن أغلبية الجماهير الرياضي مواقع قبيله ضد هذا البروفيل ديال اللي جابوا لانه الرازه بالله غادا عليك. تسير واحد يعني شنو هي المعطيات؟ يعني واحد ديك المقاولات جديده، المقاولات يعني البراهين يعني اللي بحال تم دونتروبريز. انا ما غادبقاش الأخذ بعين الاعتبار هذه الناس اللي العنوان باش غيتضروا من يكتب هذه الفكره، اللي مستعد وهو ينخرط كذلك هذه الفكره مرحبا به، وكنفتح له يدي ويخدم معنا ويعطينا المقترحات ديالو. حنايا في الرجاء خاصنا واحد 4 لاعبين يهضر واي واحد مزيانين، جاي يعطينا العين وهذا ديالو أنا على مساعد الرجاء الرياضي. معول نغير الفكر ديال الجماهير الرجاويه، ماشي معول على السباله. ماشي نقول شي انا ماشي طورشون الجفاف نجي اسماء نعاود معروفة غير عاير اخويا. ما تماما. غتعاير شوية اجي تحس معايا انا غنكون عندي اتصال مباشر معاك، مع غلط قولي غلط ما رئيس يغني الوسطى نخدموا على واحد نفر اللي يكون فيها تواصل مع الجماهير. نزلت زبر الخيرات البوسان والتعناق وسميتو. غادي نراجع هذه المسألة لأنه ولات مطلب كاع هذه ديال الجماهير الرجاوية. تماما أو تقال أن نحن ولكن غادي في نقننوا. دابا هضرت مع أن هناك أمور في الكواليس نقسموا نديروا واحد المستويات اللي نخيرها، أريد بها باطل. ولكن الرجاء محتاج الناس ديالها باش ينخرطوا معاه. هذه الموضوعات الجزائر كتسمع أي واحد استطاع اديرون عند هذا عند هذا يكالكولي داكشي والجرأة الخيارات ديال سنتين وخلصنا ونديروا الوصولات ديالها. والفلسفه ما انه الرجاء اليوم محتاجه لجميع الناس ديالها، الانتخابات الكلاسيكية المنخرطين والغيورين والجماهير وكاع دوك الصفحات. وعينا كذلك من هذا الرجاء يجي جميع الميساج موحد ويجي ونجلسوا منخرط كيقول فيه هذا ماشي مصالح الهويه وهذا الذي كتحقق في الرجاء فيه المشاكل انت اللي منخرط في الرجاء ورينا كيف نخرجوا بالاذى منخرط في الرياضي غنوي الطرش. اليوم احنا محتاجين كاع اللي عنده أن فكره، يتم الآن محتاجين مولين الفلوس يجيو يدخلوا الطريقة بهم، السيئة. يلا قال بسم الله احنا دلوقتي يلا قال بسم الله اجي يعطيني لي فكره، اجي يعطيني مقترح اتصلنا به وأدى وأدى هادشي مرحبا به. اليوم الرجاء محتاجة كاع الناس ديالها باش نخرجوا اولا من هذاك النفق اللي كاين هذيك. محتاجين كلشي مرحبا به. ما يهمنا هو مصلحة الرجاء اللي غتبقى عليا وخصنا نخلي داكشي شخصي. فهو كذلك نداء للجمهور ديال الرجاء